شنو يعني كومة؟ يعني العوز والفقر والتعب. اليوم جبت لكم حالة، هاي الحالة اشتهرت بمواقع التواصل الاجتماعي. زين، ليش ذكرتي هاي الشغلات؟ هاي أنا أريد يشوفوا لي اللي أنا لا عندي معين اللي أحد يعيني، ولا عندي شيء اللي أعيش منه، لا قاعدة راتب. إيجار؟ قاعدة إيجار، صار لي 5 سنوات أدفع إيجار، وأنا من أجيب؟ لا عندي راتب اللي يعيني، لا عندي معين اللي يعيني. أنا أريد الدولة مالتنا هم اللي يساعدوني، وأني بتهم وبت البلد، يعني مو غريبة عنهم. مثل ما دا يشوفون حالة العالم يشوفون حالتي، أنا بتهم. أنا اسمي نرمين ومحتاجة منهم المساعدة، أنا بتك بلد. تمام، أنا هسه راح أساعدك بشيء بسيط، وبالإضافة راح أوديك الست آلة. ست آلة معروفة إنه تساعد يعني أمثال حضرتك، وإن شاء الله توقف وياك. تمام؟ نروح؟ نروح. ها هي. يلا. أنا أخليها بعيوني، أفديها لا، بدمي. هي تخليك بعيونها. لا، لأن نروح. أنا هم بتها ونروح وأخليها بعيوني وبدمي، وش تريد فدوى أنا لعمرك. أتبرع لها حتى بدمي. فدوى لعمرك، بس إحنا نريد نساعدك، هذا هو الغرض الأساسي من هذا المقطع. طبعاً. بالإضافة أي واحد يحب يدعم نرمين فموجود ماستر وزين كاش. أهلاً. مرحبا أمي. مرحبا، شلونك؟ أهلاً. مرحبا عزيزتي، شلونك؟ زينة؟ الحمد لله. أهلاً وسهلاً، نورتينا، تفضلي. حبيبتي تعالي، أهلاً وسهلاً، أنتي تفضلي، لا، نورتينا. أخذت يعني. سهل عيونك حبيبة قلبي. اعتبري من الشهر هاي بعد ما عندك إيجار بيت. إحنا نريدك سالمة، نريدك زينة، نريدك ما تنقهرين، وتخلين ببالك إنه أكو إحنا وياك واقفين. وإحنا ما نعوفك مثلاً اليوم وبعد ما نشوفك وما نعوفك، بعد هاي مكتبنا، مجتبى موجود، أني موجودة، التليفون موجود يمك، تخابريني أي وقت صار عليك شغلة، أني الولد يمنا نوصل يمك. لا، زين شلون؟ أنا تطلع. لا صعب. قلت له يومين لو أنا بالصدرية. صعب. إحنا نشتغل بهذا النفس، ماكو فرق، إحنا شيعة، كرد، عرب، سنة، أي شيء، إحنا عراقيين. أنا كردية برزنشية قلبي هيك. اسمي حبيبتي. نرمين. نرمين، شلون اسم حلو. قدامك. حياتي.